الكبيده اجي نصوبوا واحد التحلية زوينة اللي غادي تنفعك في رمضان وغتشكريني عليها يا الكبيده. كتجي واعرة واعرة واعرة، كتحمق. شوفوا كتجي بحال المهلبيه، بحال هكاك، واعرة واعرة زوينة. بهذا البودينغ، ايه غتقولوا لي ماشي flan ماشي بودينغ، بودينغ ها هو كيجي زوين. المهم كناخذوا نص لتر تاع الحليب، ها هو يلا طلعت فيه شوية الغليه، غادي ندير فيه هاد اللعيبة هادي ونخلطها، ما خصهاش تكور. ها نتوما كيف ما كتشوفوا درتها وكندور ياكو، وغنرجعو فوق البوطه. ملي غنرجعو فوق البوطه غير يبدا يختار خاصني نحيدو، صافي غنبقى نحرك، ما كنوقفوش على التحراك. يلا مني غادي يوصل القوام اللي بغيت انا غادي نشاركو معكم الكبيدات. راه كيجي واعر اختي، ديروه عندكم، سجلوه عندكم في التليفون، هذا كيجي في رمضان، عرفتي كيخليك شبعانه النهار كله واقفة على الصح. صافي هنا انا طبعا غنطفي عليه. شوفوا القوام، شوفوا كي ولا، ها انتم راه دغيا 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 دغيا، ها دغيا دغيا. صافي مني بدا كيختار، ما درتش فيه السكر، علاش؟ حيت انا كناكلو بشوية العسل، ما كنديرش فيه السكر. طبيعة الحال تقدروا ديروا جوج معالق سنيده، ما كاين مشكل، ديروها. صافي انا غنحيدهم فوق البوطه حيت الله يجعل شي بركة. شوفوا راه كيختار عندك، راه خاصو يولي بحال هكا حيت مازال غادي نديروه في الثلاجة. صافي مني كيختار كيولي على هذا الشكل هذا، كنحيدوهم فوق البوطه. شوفي ليا كبيده هذا المنظر الجميل، شوفي ليا شوفي ليا. انا اختي هذاك نص لتر الحليب كندير فيه جوج زليفات، انا اختي عروبيه سعيديه، عز عليا الكبرانيه وعز عليا داكشي يكون مهور، ما علينا. اشنو درت؟ كبيتو اختي في الجبانيه، درت عليه الكوك، الطبقة الاولى ديال الكوك، درت شوية الزبيب كيف ما كتشوفوا، هذاك راه الزبيب، درت شوية اللوز عندي مطحون اللي انايا déjà دايرة في قالياه ودايره في قريعه الدجاج، درت شوية اللوز ودرت خطيطات ديال العسل. داكشي علاش انا ما درتش السكر، حيت هنا كاين الزبيب وكاين العسل، ياك كبيده. بغيتي نتيا تقطعي فوق منه les fruits اللي بغيتي راه غتقطعيهم، بغيتي ديريه عا ب les fruits ديريه، بغيتي ديريه بهاد الطريقة ديريه، بغيتي ديري فوق منه الشوفان راه ديال ليدل اللي فيه المكسرات تا هو ديريه. هذا اختي حاله ديال الطاقة اختي. فين اختي يبان شي بولبان ولا بيلبان ولا زعتوري؟ والله يا اختي هاوشونا على والو اختي. ها هو ماشي زوين اختي، قولي الحقيقة، قولي الحقيقة واش ماشي زوين؟ ووجد 5 دقائق صافي غنديرو في الثلاجة. الله يا اختي زوين على مزوينات. وشتي هذا هو باش كنتسحر في رمضان، عامر طاقة وكيخلي المعدة ديالي عامرة. جربوه وتفكروني، هو وشوية ديال سلو، الله يجعل شي بركة السحور. وها انت كبيده ونوضي جربيه، البودينغ راه كاين. ونسيت ما قلتش لك كبيده، بطبيعة الحال غنديرو في الثلاجة حتى يشد راسو وناكلو، غنديرو في واحد الثلاجة في واحد الساعة، ساعة ونجبدو ناكلو. يلا.